الناس اللي بتسأل ليه ربنا حرم على المسلمين لحم الخنزير، شوفوا حضراتكم المشهد الأول. هنا الخنزير بياكل روث الحيوانات مع الطين، أعزكم الله. هنا في المشهد الثاني الخنزير يعد يا إخواننا من الحيوانات بيسموها الجلالة. الحيوانات الجلالة هي التي تأكل من القذارة زي ما انتم شايفين، بياكلوا من الزبالة، بياكلوا اللحم المعفن، ياكلوا العشب. الخنزير حيوان عشبي ولاحم، يعني بياكل لحمة وبياكل عشب في نفس الوقت. فشوف الخنزير ماذا يأكل، يأكل أكياس، يأكل ورق، يأكل قذارة، يأكل لحم متعفن، أي شيء. وهنا كمان المشهد ده مقزز جدا. الخنزير فيه بيشرب، بيرتوي من بول خنزير آخر، يعني خنزير بيبول وهنا الخنزير اللي ورا بيشرب مباشرة. حيوان في غاية القذارة. المشهد الثالث ده أو الرابع على حسب الترتيب، هنا الخنزير في خنزير بيتغوط، والخنزير الثاني بيأكل الغائط مباشرة، القذر اللي الخنزير الأولاني بيتغوطه الثاني بيأكله مباشرة منه. علشان تعرفوا ليه ربنا حرم على المسلمين هذه القذارة. الله عز وجل يحرم علينا الخبائث ويحل لنا الطيبات، فالله عز وجل لا يريد من المسلم إلا أن يكون في قمة النظافة والطهارة. دي بعض المشاهد اللي بتثبت أن الخنزير حيوان قذر لأبعد حد. لو حابين تستزيدوا ممكن تدخلوا على اليوتيوب وتبحثوا. طيب أنا ليه حابب أتكلم مع حضراتكم عن قذارة الخنزير؟ لأني ملاحظ أن في ناس بدأت تستحل ما حرم